هذا البرنامج برعاية حليب رونا جرو. الرابح مين مع ديما ولين. اهلا وسهلا اصدقائي في برنامجكم دائما الحلو واللي فيه انا ولين. الرابح مين مع ديما ولين. هذا البرنامج دائما متميز باتصالاتكم، واحنا حابين دائما انه نلعب معكم ونعمل challenges مع بعض. صح. صح يا لين؟ Yes. احنا حابين نذكرهم ارقام الاتصالات لحتى يقدروا يتواصلوا معنا في هذا البرنامج. فبنحكي لهم من السعودية 7000 7460 و 7000 74601. ومن باقي أنحاء العالم 0088 216 22 774166. انتظر اتصالاتكم كلكم لحتى تشاركوا معنا وتربحوا معنا ان شاء الله ب 200 ريال سعودي مقدم من حليب رونا جرو. طبعا احنا رح نسحب معنا اسم اللي رح يكون الفائز. الرابح معنا باخر الحلقة. صحيح. ونشوف مين رح يكون يا ترى هو الرابح اللي راح يربح معنا بال 200 ريال سعودي مقدمة من حليب رونا جرو. جرو. فيارين حابة تشرحي لهم اللعبة او طبعا. عندنا ثلاث سلات. عندنا حمراء وزرقاء وزهرية. حناخد كرة من هدول السلات. حنفتحها، يمكن يطلع لك XO او قوة الذاكرة، عينك على الشاشة، كمان سؤال او سؤال. كمان بزبط انه يكون طالع لك انه مبروك انت ربحت معنا من غير سؤال. فيعني او لعبة او لعبة. صح. فيعني احنا منتظرين لحتى كمان نعرف مين رح يطلع له هذا ومين رح يكون حظه. صحيح. انه يطلع له انه مبروك انه انت ربحت معنا بدون سؤال او لعبة. صحيح. طيب ما شاء الله طلع حلو اليوم، متألقة ومعاكي حلوة. طيب يا رين نحكي لهم انه احنا عملنا challenge ال XO. ال XO ومين فاز؟ ديما. معلش. صح؟ ما هو احنا برضه يعني انت بترجعي بتشوفي كيف نتدرب وبنفوز مرة ثانية. معلش في مرات مني بتعمل trick. يعني بتحط واحدة هون واحدة هون، تكون حاطة واحدة هون. يكون معي مجال أفوز مرتين. يعني إذا بحط هون بتفوزي هون، إذا بحط هون بتفوزي هون. معلش، ما انت هلا عم بتصيري أحسن. أنا شايفتك مرة خليتيني ما أفوز أصلاً، يعني ما حدا فاز، صح؟ مرتين سويتيها أنت. ما خليتي حدا يفوز، فيعني هيك. طيب يلين معنا اتصال ونحكي السلام عليكم. ألو، مين معنا؟ مين معنا؟ رغد؟ رغد. كيفك يا رغد؟ الحمد لله. شو أخبارك؟ كويس الحمد لله. رغد بدي إياكي تحكي لنا قناة نون. أحلى أوقات. أحلى أوقات، جاوبك صح. طيب هلا نقي معنا سلة من السلات، أحمر أو أزرق ولا زهري؟ شو؟ زهري. طيب بس بدي أحكي لك إنه تسمعينا من التليفون وتوطي صوت التلفزيون عشان تسمعينا منيح تقدري تفوزي معنا. طيب طلع معاكي قوة الذاكرة، خلينا نروح عند قوة الذاكرة هون. قوة الذاكرة. طيب عارفة كيف تلعبيها يا رغد؟ شو هي اللعبة؟ قوة الذاكرة. احنا رح نقلب لك هدول الأرقام. رح نقلب لك هدول الأرقام، رح يطلع لك أشكال ورا هدول الأرقام. هلا بهدول الأشكال في 6 أشكال، في 2 زي بعض منهم، فأنت بدك تحفظي وين الشكلين اللي زي بعض موجودين، بعدين بس نقلبهم تحكي لنا وين هم كانوا ورا أي أرقام الشكلين اللي نفس بعض. يعني عندك 6 أرقام، 6 boxes عليهم 6 أرقام. Okay، في ورا أشكال، هلا حلف لك إياهم حتحفظيهم بعدين تحكي لنا وين الأشكال المتشابهة. أيوة. يا احكي لنا وين حفظتي الأشكال المتشابهة وين؟ يلا رح نرجع نقلبهم. يلا بسرعة نقي معنا الأرقام بسرعة بسرعة، معك 30 ثانية بس. شو؟ 1 1 4. 1 و4 صح. طب اعطينا رقمين ثانيين. 5 6. 5 6. ها هاي 5 هاي 6. 6 صح. صح. وين كمان؟ 3 2. 3 و2. جوابك صحيح. دخلتي معنا على السحب، إن شاء الله تربحي معنا من 200 ريال سعودي المقدم من حليب رونا جرو. طيب يا لين، ايش حابة تحكي لنا عن اليوم؟ انت ايش سويتي الصبح؟ اليوم الصبح صحيت، افطرت، رحنا عند خالته، بعدين رجعنا على البيت، جهزت حالي للرابحين مع ديما ولين، وهلا بالاستوديو. وبعديها عندي حفلة تكريم بنادينا. أيوة. فيعني متحمسة اليوم لهذا. صح. اها طيب كثير حلو، يعني مبسوطة لأنه في حفلة تكريم. ايش رح يعني رح تلبسوا اشياء وايش رح تسووا بحفلة التكريم؟ حيكرمونا بمناسبة انه هذا اخر يوم للنادي، يعني زي حفلة التخريج. ايوه. او حيعطونا جوائز وايش كمان؟ في عنا مسابقة قرآن ومسابقة صلاة، واللي يعني السيارات للقرآن، واللي بتوصل سيارته آخر إشي هو اللي بيتكرم. والله حلوة هاي المسابقة، يعني حلو، سيارات وأشياء، هاي سيارة عم تمشي، فيعني حلو. مبسوطة لأنه هيك في عندك إشي. مبسوطة إنه النادي رح يخلص. شو؟ لا. لا. ليش يعني ايش اكثر شيء كنت تحبي تسويه هناك بالنادي؟ كانوا يطلعونا، مرة طلعونا على قلعة عجلون، ومرة طلعونا يوم الخميس رحنا على مهدبة، ورحنا هيك عند نبعة، هناك تبولتنا، وكان في هيك مكان ما بتنزل النبعة، في مكان هيك فوق بين الصخرة، فهي بتنزل زي الشاور، فكل حدا يروح بأوعي ويتبلبل أوعي كله. طبعا أنا عملت زيهم. المهم إنك انبسطتي. صح. ويعني بتعملوا هيك أشياء وتنبسطوا مع بعض، بتعملوا مثلا أشياء رسم بنروح مثلا على مكان فيه هيك زي زرع وهيك، بنقعد هناك نرسم تحت الشجر، ممكن نرسم اللي هي بسموها فنون الطبيعة، اللي هي مثلا انت بتجيبي من ورق الشجر، انهم مثلا شجرة وعم بتتساقط هاي الليف او الورق ورقة، وممكن تجيبي الشجر هدول اللي بتكون زي خط، تجيبيهم او تقطفي من العشب وتلزقيه على ورقتك، بيطلع عندك زي كأنها شجرة حقيقية. أو بس معمولة من أشياء صغيرة، من أشياء صغيرة. أيوة. هذا شيء كثير حلو كمان، لازم مرة نجربه، عشان أنا بحياتي ما جربته، بس يعني برضه كثير حلو. صح؟ يعني بيسلي، وبالآخر كمان بتكوني أنت يعني تفننتي برسمتك. بالضبط صح. يعني كمان يعني شايفة إنه نشاطاتهم كثير حلوة وبتسلي. يعني برضه لأعماركم. وكمان مثلا ايام بنكون بنضلنا بالنادي، بناخذ يوم قرآن، بنسمع قرآن، بنصلي، بنعمل. مرة عملوا لنا اول يوم كان يوم الافتتاح، يوم الافتتاح عملوا لنا زي بوب كورن. أيوة. مع food coloring، كان زاكي يعني كتير. كله ملون هيك، كله كان لون واحد ملون. وكان يعني طعمه هيك. طيب معنا اتصال يا لين، واحكي. الو السلام عليكم، مين معنا؟ إسراء سلمان. إسراء معنا؟ إسراء سلمان. إسراء، السلام عليكم يا إسراء. عليكم السلام، كيف انتي؟ الحمد لله، كيف الحال يا إسراء؟ تمام. إسراء اختاري معنا سلة سلات، أحمر ولا أزرق ولا زهري؟ أحمر. أحمر. طيب يا إسراء، قناة نون. أحلى أوقاتي. أحلى أوقاتي. وعندنا كمان مرة قوة الذاكرة. عندنا قوة الذاكرة، نشوف عندنا قوة الذاكرة. بتعرفي يا إسراء تلعبي قوة الذاكرة؟ ايوه. يلا طب شوفي معنا الأرقام وشوفي الأشكال اللي وراها. 1. يلا احفظي الأشكال. ايوه. يلا رح نرجع نسكرهم. ايوه. يلا احكي لنا ايش الأرقام اللي وراها الأشكال المتشابهة يا إسراء. 5 6. 5 6. طيب. 1 4. 1 4. وكمان 3 3 2. 2. وجوابك صحيح، ودخلتي معنا على السحب. وإن شاء الله تربح معنا ب 200 ريال سعودي المقدمة من حليب رونا جرو. المقدمة من حليب رونا جرو. طيب يا لين، يعني قلتي انه انت كثير مبسوطة بهذا النادي وهيك، وكنت حابة تحكي عن نشاط ثاني. انا بس اجى الاتصال. يوميتها وكمان حضرنا movie يوم الافتتاح. كان بوب كورن، كان فيه food coloring من كل الالوان، تقريبا نفس الالوان اللي هون. أيوة. عند كلمة الربح من نادي مولين. وعنا كمان يوميتها حضرنا movie، بس كيف كان ال movie هيك انت نايمة كنا حطونا هيك زي بساط على الارض وقعدنا زي عليه. فرشات وهيك؟ لا لا مش فرشات، بساط. ونمنا عليه، واتوقع كان في فرشات كمان. وهيك ونمنا عليه واحنا نحضر ومرتاحين. يعني. يوميتها كان هيك. حلو. يعني هذا النادي يعني بس للصغار ولا الكبار كمان؟ صغار وكبار. يعني شكلتي هناك صداقات، صرتي يعني وانت سجلتي يعني هناك فيه مع صاحبتك ولا لا؟ كنا صحباتنا. بعرف، يعني صحباتك بالمدرسة كانوا معك؟ بعرفهم، يعني أنا سنوات بهذا النادي، مش أول سنة، لي كثير سنوات بهذا النادي، وكمان الصحبات فيه وهيك. فيوم رحلة مادبة عملنا sharing food، واحدة تجيب كيكة، واحدة تجيب كوكيز، واحدة يعني جبنا كثير أشياء وأكلناهم، بس مش كلهم. مش كلهم؟ متأكدة؟ لا مو كلهم. متأكدة؟ متأكدة. أنا فاكرة إنه أنت لحالك أكلتيهم. لا، لا، كلهم لا. يعني. لا لا. طيب يا ريم، يعني أنت عندك مهم إنك مثلا تكوني بنادي فيه صحبات، يعني لازم يكون عندك صحبات ولا عادي بتهمك الصداقة يعني؟ بتهمك الصداقة. طيب يا ريم، معنا اتصال ونحكي. ألو، السلام عليكم. تالا، كيفك يا تالا؟ وعليكم السلام. الحمد لله. شو أخبارك يا تالا؟ منيحة. تالا نقي معنا سلم، بس قبل ما تنقي معنا سلم السلات بدي أحكي لك قناة هنون لأوقاتي. أحلى أوقاتي، صح يا تالا. طيب يا تالا، نقي معنا سلم من السلات، أحمر، أزرق، زهري. أحمر. أحمر. نروح نشوف عنا أحمر، معنا XO. XO، يلا نرجع. يلا عند XO. يلا عنا XO. مع مين حابة تلعبي؟ مع ديما ولا مع لين؟ ديما. يلا ديما. يلا نقي رقم عشان تحطي عليه. 1. 1. يلا حطي يا لين 1. طيب أنا 1. بدي أحط 2. وين حابة تحطي؟ 5. 5. وأنا بدي أحط 6. وين حابة تحطي؟ 9. 9. وجوابك صحيح، تاخذي معنا سحب لحتى تربح معنا 200 ريال سعودي مقدم من حليب رونا جرو. جوابها كان صحيح، قصدي لعبت بطريقة صحيحة، دخلت معنا على السحب، فيعني ما شاء الله لعبها كان حلو. يعني لين انت كمان يعني انت شاطرة، انت جد شاطرة. لا جد شاطرة، بس يعني أنا بحب أخدعك. انت لو مثلا ما بتسمعيني بحكي لك إيه رح افوز، بعدين انت تحطي محل، بعدين انا بخدعك هيك اشياء، بس معلش. تلعب اليوم؟ رح نلعب، ما احنا كل بعد حلقة بنعمل لعبة. صح. صح؟ فيعني بس لو نلعب هلا قدام الجمهور. بدك نلعب okay مرة؟ okay؟ okay. يلا. انا حبلش وانا حكون ايه. ماشي. انا رح اكون إيه، رح ابلش بعديكي، رح اكون اها. وانا ححط هون. طيب انا رح احط هون. رح احط هون. وانا رح احط هون. انا رح احط هون. انا رح احط هون. وانا رح احط هون. وما حدا فاز. انا فزت. ايه؟ لا يلا نجرب المرة الجاية بلكي نشوفنا إذا في حدا بيفوز. معنا اتصال يا ريم. والو السلام عليكم إيمانا. ليان. ليان كيفك يا ليان؟ الحمد لله. ليان اختاري معنا المثلثات، أحمر ولا أزرق ولا زهري؟ زهري. زهري. و عندنا لعبة عينك. عينك على الشاشة. عينك على الشاشة. نشوف ايش حيطلع لك عندنا على الشاشة. يلا نطلع على الشاشة. أوجد الاختلافات الثلاث. شو؟ لقيت اختلافات ثلاث؟ ما في طفل. شو؟ بسرعة نقي، شوفي ايش طلع معك اختلافات. شوفي في ناس. ما في طفل. ايش؟ مش قادرة اسمعك. بسرعة بسرعة يلا. ما في طفل. الطفل صح؟ هاي لقيتي واحد. ايش في كمان؟ شو؟ الرجل. طيب خلص، هي جد صعبة، ويعني الأشياء اللي فيها صغيرة اللي عنا مختلفة. ما دام إنك لقيتي هلا عنا اختلاف واحد رح أقبل لك إياها ورح أدخلك معنا على السحب. إن شاء الله إن شاء الله تربحي معنا بال 200 ريال سعودي مقدم من حليب رونا جرو. هي كانت، هلا نشوف إيش الأجوبة. هم كان في واحدة ماسك ورقة وواحد قاعد ورجلين برضه مش موجودين، ف إن شاء الله بالمرة الجاي تقدر تجيبهم. صح يا ريم؟ إن شاء الله. إن شاء الله. يعني كانت هي صعبة. صح. صعبة، يعني مش سهلة أبدا. يعني أنا حتى لازم أركز كنت حتى ألاقي. صح، إحنا هيك كنا. فيعني بس يعني هاي اللعبة كتير منيحة لقوة التركيز. صحيح. بما إنه مدارس جاية يعني. لسه اليوم اشتريت، هلا اشتريت شنطة جديدة ومطر جديدة للمدرسة. عن جد؟ واحنا اليوم رحنا كمان. احنا اليوم رحنا، بس شرينا، انا اشتريت كل اشياء المدرسة زي اقلام انا ومسطرة وهدول اشتريتهم. بس ضل علينا الاقلام والمقلمة يعني بس قرطاسية. أنا اشتريت معنا رسم الماضي، وانا كثير لهلا بحب مش رح اقدر اغيرها عشان لا احنا كل سنة لازم نغير مقلمة. فاشتريت كل الاغراض الاقلام هدول، بس ضل علي، ما ضلش علي شيء، خلصت. احنا بس ضل علينا نشتري الكتب بس. الكتب هم اهم شيء. اليوم ما رحنا اتصال بس بتحكي لنا قصة بعد ما نحكي اتصال؟ طيب يعني احكي اتصال واحكي الو. الو السلام عليكم، مين معنا؟ مين معنا؟ رجاء من ريهام. مريم من الجزائر. مريم من الجزائر. مريم كيفك يا مريم؟ الحمد لله. مريم اختاري معنا سلة سلات، احمر ولا ازرق ولا زهري؟ احمر. أحمد. مريم قناة نون. أحلى أوقاتي. أحلى أوقاتي. أحلى أوقاتي. صح جواب. طيب نشوف إيش رح يطلع لها يا لين. طلع لها معنا عينك على الشاشة. عينك على الشاشة كمان مرة. نشوف إيش حيطلع لك عنا على الشاشة. يا ما اسم الحيوان الموجود في الصورة؟ سحلية. يصير إلها يعني قريبة منها، بس إلها اسم تاني، بس هي يعني هي بالصحراء بتعيش وعيونها كبار طالعين لبرا، وبتغير لونها حسب اللي هي واقفة عليه كمان. رح أحكي لك أول حرف، الحاء، أول حرف إيش؟ تاني حرف راء، حر، ضاي كمان شو؟ حرباء. حرباء، جوابك صحيح، دخلتي معنا على السحب، إن شاء الله تربحي معنا ب 200 ريال سعودي المقدمة من حليب رونا جرو. طبعا الحرباء أنا بعرف بتغير لونها كمان. السحلية بتغير لونها ولا لا؟ ما أتوقع السحلية، لا بس ما أتوقع برضو أنا سحلية، غير ممكن في أنواع من السحالي. شفت إشي بيشبه السحلية بس كان لونه على لون الحجرة، أول ما مرقت من جنبه استغربت. حتى في ال octopus. ال octopus بغير لون عن اللون اللي حضرت فيديو على النت. أنا كمان شفته هيك، هو أبيض كان ونقط أسود. اللي هو الأخطبوط. أيوة ال octopus، وبعدين فجأة نزل على الرمل وصوت سمك وين راح؟ أنت عمرك دخلتي يعني المحل اللي بتلاقي هيك حواليك كل أسماك؟ اللي بدبي بالأطلنتس. نسيت أنا مرة. شيء أكو، شيء أكو، نسيت اسمه. أكو ناسي والله. بس إشي بتذكر مرة بالأطلنتس بالسحاسير بالمي بالمسبح، مرة دخلنا أنا وبابا على هيك مسبح إشي، بتنزل أنت بتكوني قاعدة على عجل بتمسكي فيه قهوة وبتختاري يا تكوني لحالك يا بتكوني مع حدا. يعني أنا ركبت مع بابا لأن كنت يومتها خايفة. أنا دخلت لحالي فيها. عن جد؟ لا احنا نزلنا فجأة هيك، هيك بتكوني pipe، فيش ضوء، بتكوني لا بتكوني جوا pipe بس ما في هيك ضوء، بتلاقي حواليك كله بس اسماك، بس انت هيك جوا شيء ما في. لا لا هي pipe، بعدين فجأة انت بتدخلي بشيء مربع بتلاقي حواليك سمك بس انت ما بتلمسيها. بتكوني هيك بس تمشي، بعدين فجأة بتدخلي على البركة. بتنزلي سحسيرة. هيك طويلة. بعدين هيك. طيب نرجع نذكر ارقام الاتصالات لكل اللي حابين يتواصلوا معنا يا ريم من السعودية 70007460 و70007401، ومن باقي أنحاء العالم 0088 216 22774166. واليوم ديما كمان شريت كتب المدرسة. شريت كتب المدرسة؟ أنا اشتريت كتب المدرسة من قبل، يعني اشتريتها من يعني يمكن من أسبوعين أو أسبوع ونص اشتريتهم. هم أجلوا المدارس بعرف. اجى المدارس كنا احنا رح نداوم، احنا بالاردن كنا رح نداوم ب 24 لا 23، يعني 8 24 يوم السبت، وانا حسبتها والاحد كان المفروض نداوم. طيب المهم هلا رح نصير نداوم ب 1/9 اللي هو رح يكون يوم الاحد الجاي. لا الثلاثاء. لا الاحد الجاي. ثلاثاء. حسبتها ثلاثاء. ثلاثاء. انا حسبتها ثلاثاء. معنا اتصال نحكي الو. معنا اتصال نحكي الو. مين معنا؟ الو الو. السلام عليكم. وعليكم السلام، مين معنا؟ هاجر؟ هاجرة من الجزائر. كيفك يا هاجر؟ الحمد لله. شو اخبارك يا هاجر؟ الحمد لله. هاجر بدنا اياكي تحكي بأعلى صوت قناة نون. الحمد لله. قناة نون ايش يا هاجر؟ قناة نون احلى اوقاتي صح؟ اكيد. طيب بس بدي احكي لك يا هاجر انك تسمعينا من تليفون وتوطي صوت التلفزيون. اختي ديما. ديما. طول هاجر. فقط خطأ في الاسم واللقب. مش سامعة، بس على صوتك عشان مش سامعة. هاجر شريفي، ماشي هاجر سعيد، هاجر شريفي. شريفي. هاجر شريفي. okay okay، هلا بخليهم يزبطوا الاسم عندنا هناك بالكنترول. هاجر شريفي. طيب يا هاجر، هاجر نقي معنا سلة من السلات، احمر ولا ازرق ولا زهري؟ شو يا هاجر؟ نقي معنا سلة احمر. اختار اللون الاحمر. الاحمر. طب شو حابة يطلع لك يا هاجر؟ يا هاجر اسمعينا من التليفون وطي صوت التلفزيون. طيب يا هاجر طلع لك معنا ماشي XO. XO. مع مين حابة تتبارزي يا هاجر؟ ان شاء الله. هاجر مع مين حابة تتبارزي؟ ها؟ مع مين حابة تتبارزي؟ ديما ولا لين؟ لين؟ لين. يلا يلا ماشي لين. يلا احكي لنا اول شيء أي رقم حابة تحطي؟ 1. وأنا أحط 2. وين حابة تحطي أنتي؟ في رقم 1. حطينا رقم 1. 1. ولين نقت رقم 2، فأنت إيش هلا حابة تنقي؟ 4. 4. وأنا راح أنقي إيه، لحظة شوي. 3. اها، ايش حابة تنقي يا هاجر؟ ها؟ يلا نقي معنا رقم ثاني. رقم 7. 7. دخلتي معنا، دخلتي معنا على السحب. ان شاء الله تربح معنا 200 ريال سعودي المقدم من حليب رونا جرو. طيب يا لين، هي بتكون هي دخلت معنا على السحب. يعني احنا كمان كثير مشوقين لحتى نعرف مين رح يكون الفائز معنا، الرابح معنا، عشان احنا بالرابح مين عادي لازم نحكي الرابح معنا. okay الرابح معنا. اها. طيب يا لين، ويعني انا كمان كثير متحمسة لحتى نعرف مين رح يكون فائز، الرابح قصدي. okay الين، اذا احنا كنا عم نحكي عن اي موضوع قبل؟ عن موضوع المدرسة. مدرسه. انا اشتريت شنطه ومطره والاشياء خلص. okay انا اشتريت الشنطة والمطره والقلم والمحاي والقرطاسية بالضبط، هذول اشتريتهم. وبس ضل اشتريت هذا التجليد الكتاب عشان نحط، اشتريت الشيء اللي بنحطه على عشان نكتب علينا اسمه. ايش اسمه؟ نسيته. ايش؟ ال poster، ال sticker. ايوه بالضبط هذا الشيء. ال poster، ال sticker، المحل اللي هو اللي بنكتب عليه اسمنا بنلزقه على الكتاب. انا عندي منهم وشريت عليهم دورة. انا عندي منهم ما جبتهم بالوان، بس هيك white plain. خلص؟ انا princesses، انا بحب ال princesses كثير، وبجوز عندي فساتين مليان. لا عشان خلص يعني انا كبرت على هدول الاشياء. okay كبرت اني احط اشياء princesses، بس يعني انت لسه. انا بحب، وبحب دائما مايا بتلبس princesses، عندها مايا كمان بتلبس princesses. ليه تعالي حطي لي مكياج، ليه تعالي اعملي لي شعري، بدي اصير زي ال princess. طب كثير حلو. وبعمل لها شعرها وهيك تروح عند ماما شوفي. يعني بتنبسطي انت مع لين؟ مع مايا. طيب مع مايا احسن. okay يا لين، معنا اتصال واحكي. الو. الو السلام عليكم، مين معنا؟ الو السلام عليكم، مين معنا؟ مين معنا؟ وجدان من المغرب. وجدان، كيفك يا وجدان؟ بخير. وجدان، وجدان شو معنى اسمك؟ الو وجدان، سامعتينا؟ ايه سامعتني. طيب يا وجدان، تعرفي ايش معنى اسمك؟ oui، الدار البيضاء. الدار البيضاء، ما شاء الله اسم جميل ما شاء الله. صح. طيب يا وجدان، هي معك لين. قناة نون. Oui، أحلى أوقات. وجدان، اختاري معنا سلة سلات، أحمر ولا أزرق ولا زهري؟ زهري. يلا زهري. زهري. Okay، وعنا عينك على الشاشة، خلينا نشوف ايش حيطلع لك على الشاشة. يعكس أشعة الشمس، يضيء في الليل، ما هو؟ قمر. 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 القمر. جوابك صحيح. ودخلتي معنا على السحب، وإن شاء الله تربح معنا بال 200 ريال سعودي المقدمة من حليب رونا جرو. طيب يا لين، نحن بدنا نروح لفاصل وراجعين في الرابح مين مع ديما ولين. الرابح مين مع ديما ولين. هذا البرنامج برعاية حليب رونا جرو. علمني أن أهتم بالنبات وأن أكون شجاعا صادقا وألا أكذب. من صفاته المحبة ومن أخلاقه الكرم. طلب مني ألا أغضب وأن أسامح الأصحاب. أوصاني بمساعدة أمي لأكسب رضاها. علمني أيضا الرفق بالحيوان، عنه أقرأ ومنه أتعلم. بالطبع أنا أتكلم عن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قناة نون تقدم خدمة جديدة تجعل جوالك ينبض على أنغام نجومك المفضلين، وذلك عبر خدمة نون IVR. لتحميل نغماتك المفضلة اتصل الآن على الأرقام التالية. يا ماما أنا بدي أكبر زي بابا، أنا بدي أصير بنشاط وحيوية وبذكاوي بحبه كتير، بدي أسناني تبقى قوية ونظري يبقى مية مية، أعطيني وصفة صحية ماما من قلبك الكبير. يا ماما هيني جبت لك رونا جرو، رونا جرو أزكى حليبي قدم لك هالشي كله، رونا جرو بالفانيلا الطبيعي وما في مثله، رونا جرو واللي بده يبقى مثلك بتقله رونا جرو. أهلا بالعين. قناة نون، أحلى أوقاتي. هذا البرنامج برعاية حليب رونا جرو.